مساء الخير أستاذ عادل إمام، كل سنة وحضرتك طيب، وعيد ميلاد سعيد، وحياة مجيدة وعمر مجيد، ومزيد من النجاحات والأعمال بإذن الله، والصحة والعافية يا رب. أتمنى لك الصحة والعافية، ويا رب كده يعني يكون عيد ميلاد سعيد بوجود أسرتك حواليك، وكل عام وإنت بخير. كل سنة وإنت طيب يا أستاذ عادل. شكرا.